ها هما البنات البطيبيطات ديال بنت اختي، جاوها زوينين زوينين. شوفوا كيف محمرين، ها هما رطبين زوينين والله العظيم. غنجربوهم ما غاديش تندموا. هذيك العجينة عجباتني، انا ما كنتش عارفه الطريقة ديالها ودارتها. منين خديتيها دنيا؟ من اليوتيوب. من عند من؟ حليمة الفيلالي. قالت لكم العجينة ديال حليمة الفيلالي، خديناها وجربناها وجات زوينة، ما عندنا ما نقولوا فيها الصراحة والله العظيم. جاو زوينين بزاف ومحمرين. شو اللوين ديالهم كيفاش داير، كيشهي. تشهيتهم انا باقي ما وصل المغرب. المهم البنات، الى عجبكم الفيديو شجعوني وشجعوا دنيا ب like، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اي فيديو جديد لحتو في القناة يوصلكم اشعار بالوصول ديالو. وكنشكركم بزاف وكنقول لكم الهلا يخطيكم وبسلامه عليكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.